الامير. عبد الامير، باجة الامير، سلام الله على الامير. باجة الامير باجة قديمة بغداد، من اهل بغداد القديم. الاسعار ايش قد؟ النفر ب 7000 دينار. 7000 دينار. ممبار مجانا، حامض، طرشي، بصل، مي بارد، شاي، كله حاضر. شارع الشيخ عمر مقابل وزارة المالية. ماشي الحال، حبيبي. نشوف هنا الان هذا يسمونه المنبار، هذا لحم مال شنو؟ السان. المخ ولحمة الراس. وهاي الكرشه، الكرشه الشيء الوحيد اللي انا احبه. عندنا غنم، عندنا عجل، يتوفر لدينا منبار. يعني هو راس راس الغنم وعجل مقادم وغنم. إيه. شنو انواعه؟ غنم كله. لا. غنم. انواعه شنو انواعه مثلا؟ غنم وعجل. لا، أنواع وكرشه. شنو مثلاً؟ كرشه، ايدينات مال عجل. اي، راس مال غنم. كراعين. كراعين، كل شيء عندنا يتوفر. اي، عجل وعندنا غنم وعجل وغنم، ونفتح قلت لك الساعة 5 الصبح حتى 5 عصرا، وشغلتنا احنا قدامى يعني. هاي اللي هي الشغلة. الكرشه هاي. اي نعم، هاي الكرشه مال العجل ومقادم مال العجل وياهن. هاي شلون الماعون؟ الماعون 7000 النفر ماله. 7000. اي نعم، 7000. وهي المقبلات. اي، كله عندنا توصيل مجاني اذا يريد. الباچ هذا النفر الباچة عندنا، وهذا المنبار ينزل مجانا، باچتنا غنم. نفتح الساعة ب5 الصبح حتى 5 عصرا. شنو هذا؟ هذا منبار. منبار مصلاوي قديم، شغل قديم، تمن محشي، درجة أولى، بهارات ولحم. لا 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 لا، لا، مكان بحري. مال مكان بحري، لا. يعني مال طلي، مال اي. طروق. نعم، مال غنم، غنم غنم. يعني هذا واحد من اصناف الباجه. اي نعم. هاي الطبق شلون سعره؟ هذا ينزل مجانا. يجي مجانا. ينزل مجانا.